تكونوا كاملين بخير. معكم ام ريتال، واليوم ان شاء الله غادي نقادو كسكسو تقريبا جوج الناس ثلاثه. بالنسبه للمقادير انا عندي هنايا الخضره نقيتها ودرتها في الماء بحال هكا. الخضره اللي بغيتو ديروها، انا عندي هنا بطاطا وخيزو واللفت، بطاطا حلوه. عندي هنا القرعه منقيه ومغسوله. عندي مطيشه هنايا محكوكه. عندي بصله هنا محكوكه. عندي هنايا زيت الروميه وزيت البلديه. والقامه عندي ربطه ديال الربيع، دامه ديال الزعفران، معلقه كبيره مع مرش بزاف ديال البزار والملحه وسكينجبير وخرقوم بلدي. وعندي هنايا الدجاج، انا غنديرو بالدجاج. عندي هنا نص كيلو ديال السميده ديال الكسكسو. صافي دابا غادي ندوزو باش نقادو. انا درت الدجاج ديالي هنا في الطنجره، وغندير عليه زيت الروميه ونكثروا شويه الزيت حيت الكسكسو كيبغي يبان شويه. وغادي ندير شويه زيت العود هكا. وندير هاد القامه ديالي كامله. وغادي نخلي الدجاج يتقلى لي مزيان مع هاد القامه باش يشرب لي داك اللون ديال الزعفران، وعاد نرجع. وغادي ندوزو دابا الكسكسو. غادي ناخذ هاد السميده اللي عندي، غادي ندير عليها شويه ديال الزيت الروميه وغادي نبسبسها مزيان حتى يدخل الزيت فيها مزيان. بالنسبه للملح ما غنديرهاش دابا حتى تفور ليا الفوره الاولى، نحط عاد ندير شويه الملح ونبدا نرش بالماء. وصافي دابا هنا ملي لبسنا هذيك السميده ديالنا بالزيت غندوز نديرها هنا في الكسكس هكا. ودابا ما يتخلى لينا هاد اللحم مزيان مع القمع، غندير هاد البصيله اللي محكوكه بحال هكا. علاش انا كندير البصله محكوكه يا مطيشه؟ حيت ملي كتحكوها بحال هكا كتجي لاصوص ديال الكسكسو خاطره وبنينه. ملي كنقرضوها ما كتجيش المرقه خاطره. هادشي علاش. دابا انا غنبقى نخليه حتى مع هاد البصيله وهاد البطيشه كيتقلى مزيان. المهم دابا بالنسبه لهاد القرعه انا ما غاديش نطيبها مع الخضره في الطنجره ديال الكسكسو، انا غادي نعسلها بحدها. انا شديت القرعه ونقيتها حيت ليها شويه من الجناب بحال هكا كما كتشوفوا، ودرتها هكا في كاسرونه فيها نص ديال الماء بحال هكا بحال هكا. وغادي ندير فيها شويه ديال الزيت. غندير هنا شويه ديال القرفه وشويه ديال الملحه بحال هكا. وغندير هكا معلقه ولا جوج على حسابكم نتوما واش كتبغيو حلاوه ولا لا. انا كنبغيها تجي معسله مزيان. ندير جوج معالق ديال السكر صافي وغادي ندير الطيب. المهم هانتوما كيف ما كتشوفوا ملي المرقه ديالنا تحرات مزيان شي لاصوص كيفاش كتجي خاطره حيت على وديت داك البصله اللي حكينا يوم مطيشه. دابا صافي ملي تقلى لينا هادشي مزيان غادي ندير انايا الحمص اللي سمحوا لي نسيت ما ذكرتوش، عاد دابا تفكرتو. وتا لا ما كانش بلاش، ولا كان مزيان ولا ما كانش بلاش بحال هكا. درت انا الحمص. دابا غادي ندوز باش ندير الخضره اللي كتشد الطياب بحال دابا هاد اللفت بحال هكا وخيزو
صافي من غادي ندير هكا الخضره ديالي غادي نسقيه. صافي دابا انا سقيتو تقريبا فايته ايطر ونص ديال الماء حتى نسقيه مره واحده، ما كنبقاش كل مره على خصو الماء كنزيد مره واحده صافي. وغادي ندير هاد البوكي ديال الربيع صافي. وخليت غير بطاطا حتى ندير 2 فورات حيت البطاطا دغيا كطيب صافي. ودابا غنسد عليه باش طلع في الفوره وعاد ندير كسكسو. وهاهي القريعه ديالنا كطيب كما وريتكم. ودابا الكسكسو ديالنا ملي بدا كيطبق انا دابا غادي ندير السنيده بحال هكا نخليها تفور وعاد نحيدها. انا دابا ملي حيت الكسكسو ديالنا الفوره الاولى درت ليه شويه ديال الملحه كما كتشوفوا، وغادي ندير الماء غادي نبقاو نبسبسو بحال هكا حتى يبرد لينا شويه حتى دابا سخون. المهم صافي دابا انايا مني درت بسبست الكسكسو ديالنا تقريبا كل فوره هما 3 الفورات، كل فوره غادي نبقاو نديرو كسكسو نسقيوه بثلاثه يعني نص كاس في كل مره، نص كاس ديال الماء باش غنبقاو نبسبسوه. يعني المجموع كامل كاس ونص ديال الماء، 3 الفورات كاس ونص ديال الماء. انا عطيتكم دابا بالعبار بالضبط حيت لا كثرتي الماء كيتعجن، الا جا قليل ما كيطيبش بزاف. المهم انا قلت لكم العبار بالضبط. ودابا غادي ناخذ هاد الكسكسو ديالنا ونديروه في الكسكاس ونرجعوه المره الثانيه والمره الثالثه. وهذه المره الثانيه دابا من حيت عاوتاني الكسكسو ديالنا. انا دابا درت فيه غندير فيه عاوتاني نص كاس ديال الماء وغنبقى نحرك بحال هكا مزيان حتى هاد الكسكسو كامل يتشرب لينا الماء هكا. نزيد دابا نص كاس بحال هكا مزيان حتى هاد الكسكسو كامل يتلبس لينا بهاد شويه الماء اللي درناه. صافي دابا ملي درت الفوره الثانيه دابا غادي نلوح هاد البطاطا ديالي باش يلاه طيب. صافي بقى لينا دابا هاد الفوره غادي نديروها بحال هكا. انا درت البطاطا درت الكسكسو حتى هو المره الثانيه، بقى لينا هاد المره دابا طفور عاوتاني ونعاودو مره اخرى صافي ونحطو. وهادي القريعه ديالنا هي قريبه تعسل كنخليها حتى كيوكح منها الماء. دابا باقي هاد شويه الماء خاصو حتى يوكح عاد ديك الساعه باش نطفو. ودابا هادي هي الثالث مره، هادي هي المره الاخرى اللي فاش غنسقيه بحال هكا نص كاس ديال الماء وغادي نرجعو اخر ما يفور. من يفور لينا هاد المره صافي غادي نحطو غادي نسقيو. بالنسبه لهاد الكميه انا اللي دايره يمكن لكم تدوبلو كاع المقادير من الخضره من كسكسو من كلشي. عاود نص كيلو ديرو كيلو، عاود داك القياس اللي درت انا ديال الخضره ديرو الدوبل ديالو. يعني على حسب الناس على حسب الاشخاص شحال. احنا غير 2 ديال الناس انا كندير غير نص كيلو يعني كافي صافي. بحال هكا دابا غادي نرجعو الفور صافي. دابا الكسكسو ديالنا وجد دابا غادي نسدو.